وصفة البتنجان السريعة. هنغسل البتنجان وهنقطعه زي ما احنا شايفين شرايح، وبعد كده هنفرغ اللي في المنتصف وهناخده هنحطه على جنب عشان نقطعه بعد كده ونحطه مع الخلطة. الخلطة بتاعتنا هتبقى عبارة عن بيفي، هتبقى بيض، طماطم، فلفل رومي على حسب الرغبة، وهنحط دقيق وهنخلطهم ببعض. ممكن تشيل البيفي خالص وتحط جبنة. هنبتدي نحط اللي احنا قطعناهم وفرغناهم والحشوة بتاعتنا اللي احنا جبناها هنحطها فيها، وهنبتدي نقليها على البوتاجاز على صينية كده فيها زيت.